إلى حضرة محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله العلي العظيم الولي الكريم الذي لا يدرك لأسمائه نهاية ولا يبلغ لها غاية، ومع هذا ترجع من حيث إن لها محتدا إلى الأمهات الأربع أرباب العناية المنصوص عليها في الكتاب الحكيم بقوله تعالى: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من ألبس دثار النبوة وشعار الولاية، وعلى آله وأصحابه أرباب الفتوة والهداية، وعلى خلفائه الراشدين والقائمين مقامه إلى يوم الدين. رضي الله عن عبد القادر، رضي الله عن غوث الأعظم، رضي الله عن عبد القادر، رضي الله عن غوث الأعظم، رضي الله عن عبد القادر، رضي الله عن غوث الأعظم. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات، أعلى للإله الحمد في كل لحظة على ما حبانا نعمة بعد نعمة، له أسماء ليس يدرك كنهها ولو لنبي أو ولي بهمة. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. نعم إنها عند اعتبار انتسابها لها أمهات أربع ذات رفعة، هي الأول والباطن الآخر الذي هو الظاهر في الكون من دون خفية. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. كما الأولان من شاء للولاية، كذا الآخران مع دين للنبوة. وأعظم بهاتين اللتين عليهما مدار مهمات الوجود بحكمتي. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات.
ففي بعض أعيان قاد ضمتك ما ليتين افتراق في ما ظاهر ثلتين صلاة دواما مع سلام مؤبدي على خير مبعوثين إلى خير أمتي محمد الماحي وآل وصحبه ووراثهم والنائبهم بخلتي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات وعفوا وعن المدعي غوث الورى الذي تسمى بمحيي الدين قطب المقلات وسمائه والحاضرين وأهلهم ومطعميهم حبا له كل لحظات صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. ذكر في خلاصة المفاخر في اختصار مناقب الشيخ عبد القادر قدس الله سره العزيز نبذة يسيرة أنه قدس الله سره تولد بجيلان سنة 71 و400 من الهجرة ودخل بغداد وله من العمر 18 سنة وهو أبو محمد عبد القادر بن أبي صالح بن موسى ابن خندقوس بن أبي عبد الله بن يحيى الزاهد بن محمد بن داود بن موسى ابن عبد الله بن موسى الجون بن عبد الله المحل بن الحسن المثنى ابن حسن بن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وكلهم السادات رضي الله عنهم أجمعين. منها ما روي عن عبد الحق أنه قال: كنا عند الشيخ رضي الله عنه يوما فتوضأ في قبقاب وصلى ركعتين ورمى بفردتين بعدما صرخ صرختين فسكت بحاله ولم يجاسر أحد على سؤاله. ثم قدمت قافلة من العجم بنذر له من ذهب وثياب وكان معه ذلك القبقاب فقلنا: أنى لكم هذا؟ قالوا: بيننا سائرون خرجت علينا طائفة مع مقدمين لهم من الأعراب فقتلوا منا ونهبوا ما معنا من الأسباب. فقلنا: لو نذرنا للشيخ وذكرنا بكلمتين فما تم ذلك إلا أن سمعنا صرختين شديدتين. فقال واحد منهم: تعالوا وانظروا ما نزل من القهر علينا. فنظرنا ووجدنا مع مقدميهم ميتين وعند كل منهما فردة من هاتين. هذا وجميع ما ذكر من فيض رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رضي الله عن عبد القادر رضي الله عن غوث الأعظم رضي الله عن عبد القادر رضي الله عن غوث الأعظم رضي الله عن عبد القادر رضي الله عن غوث الأعظم.
الله الله ربنا الله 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 حسبنا الله نحمد الله نشكر الله ذلك فضل من الله يا جنود الذاكرين يا شهود الحاضرين أكثروا ذكرا مبينا لدليل الطالبين أن تقولوا يا ملاذ واسع الفضل المعاذ منكم لنا نفاذ كلنا عونا معينا الله الله ربنا الله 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 حسبنا الله نحمد الله نشكر الله ذلك فضل من الله أنت حقا محي الدين أنت قطب باليقين أنت غوث كل حين فادفع عنا حنينا أنت غوث الثقلين أنت زين الحرمين ومنير المالبين اجعلنا مقبلين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أنت أتقى الأتقياء أنت أسفى الأسفياء سرت تاج الأولياء آتنا فتحا مبينا أنت مبدئ النوادر مظهر ما في الضمائر مخبر ما في السرائر رحمة دنيا ودينا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حفيد الحسنين يا كريم الطرفين يا نجيب الآبوين كلنا حرزا كمينا كلنا كهفا منيعا عن بليات جميعا في خطيئات وسيعا من عطيات تفينا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أنزل الله سلاما مع صلوات دواما للذي غادا ختاما لجميع المرسلين أحمد والآل أسرى والأولى احتشوه نسرا مع من اقتفوه إثرا والفريق النائبين وعفى عن سامعين مدحكم والصانعين طعمهم والحاضرين ها هنا والذاكرين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيل الله لعلكم تفلحون نبه الله تعالى بهذه الآية أهل الطريقة على أن رجاء الفلاح الحقيقي متوقف على 4 أعمال من الدقائق أحدها الإيمان المتأكد بالبرهان المتأيد بالمكاشفة والعيان الذي يخرج به العبد من أقسام الشرك والطغيان الثاني التقوى ب3 أنواعها الأدنى تجنب المؤمن للإسيان والأوسط الذي هو تحفظ السالك عن النسيان والأعلى الذي هو جعل العارف ربه في موارد الخير وقاية لنفسه وجعل نفسه في موارد الشر
ووقاية لحضرة قدسه. والثالث ابتغاء الوسيلة بنوعيها الأعم الذي هو تقديم الأعمال الحسنة وتقويم الأفعال المستحسنة، والأخص الذي هو اتخاذ الطالب لنفسه من الهداة المكمل خليلا ليهتدي به إلى أقرب الطرق من الله سبيلا. والرابع والجهاد بنوعيه الأصغر الذي هو محاربة أعداء الدين الخلق والدنيا والشيطان الذين يدعون الإنسان إلى مظان الخسران والخذلان والعصيان. والأكبر الذي هو مخالفة النفس في حب الشهوات بتزكيتها عن الأخلاق الذميمة وبتحليتها بالأوصاف السليمة. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خير من أوتي الحكمة وفصل الخطاب، وعلى آله والأصحاب والأولياء والأقطاب. رضي الله عن عبد القادر، رضي الله عن غوث الأعظم، رضي الله عن عبد القادر، رضي الله عن غوث الأعظم، رضي الله عن عبد القادر، رضي الله عن غوث الأعظم. إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل الممات سقاني الشوق كأسات الفناء فقلت بسكرتي فوق البقاء سعت وأتت بإثري في شبابي فهمت بعشقتي بين روائي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي شيخ محي الدين مرادي. فقلت لفرقة الأقطاب قوموا بحالي وادخلوا بين البيت اللقاء وفوزوا واصلوا أنتم جنودي فباب الوصل يفتح بدعائي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي شيخ محي الدين مرادي. أخذتم فضلتي من بعدي واجدي ولا نلتم مقامي والعطاء مقامكم الهدى ترا ولكن مقامي في تفوق والعلاء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي شيخ محي الدين مرادي. أنا في حضرة التوصيل فاردي يقلبني وحسبي ذو السماء أنا العالي بعلو كل قطب ونستوفي الكمال من العماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي شيخ محي الدين مرادي. أتاني خلعة بطراز قرب وأكرمني بتيجان الوفاء وأشرفني على سر خفي وعززني بإعطاء الفناء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي شيخ محي الدين مرادي. وولاني على النواب تورا
فأمري نافذ في كل داء ولو أظهرت عشقي في بحار لكان الكل غورا في الفناء ولو ألهمت شوقي في جبال لمرت كالسحاب على الهواء مرادي يا مرادي يا مرادي شيخ محي الدين مرادي ولو ألقيت ذوقي فوق نار لخمدت واختفت حق الخفاء ولو أسمعت سري سمع ميت لقام وصار حيا بالنداء مرادي يا مرادي شيخ محي الدين مرادي وما منا سرائر والخفايا ترى بالقوم إلا برضائي وأخبرني بما يأتي ويجري وأعلمني العلوم وبالولاء مرادي يا مرادي شيخ محي الدين مرادي مريدي عش ودم وافرغ وغني واسمي مدخل تحت اللواء مريدي لا تخف ربي كريم هداني للوصول مع البهاء شموسي أشرقت علوا وسفلا وأعلامي على رأس البناء جيوش الله جندي تحت حكمي ووقتي قد صفى كل صفائي مرادي يا مرادي شيخ محي الدين مرادي رأيت إلى بلاد الله طورا بحكم الوصل خردلة الهواء وكل ول له قلب وإني على قلب المحمد ذي سنائي واسمي اسم خير الأنبياء وأحوالي تؤثر في الحاشاء مرادي يا مرادي شيخ محي الدين مرادي إلهي سيدي صلي وسلم على طه وآل بالبلاء وأصحاب وتباع جميعا بما ضاءت نجوم في السماء إلهي فاعفوا لأبي وأمي وأستاذي بحرمة ذي السناء مرادي يا مرادي شيخ محي الدين مرادي ومداحا وسماعا وحولا رن المطعيم دوما بالبقاء إلهي عبدك المسكين فارحم بغفران الذنوب وبالفناء مرادي يا مرادي شيخ محي الدين അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നാം ചൊല്ലിയ മുഹീദ്ദീൻ മൗലിദിനെ നമ്മിൽ നിന്ന് കബൂലാക്കുമാറാകട്ടെ.
ഇതിൻ്റെ സവാബിനെ മുഹീദ്ദീൻ അബ്ദുൽ ഖാദിർ ജീലാനി ഖദ്ദസല്ലാഹു സിറഹുൽ അസീസ് മഹാനവറുകളുടെ ഹദറത്തിലേക്ക് അല്ലാഹു തആല എത്തിച്ചു കൊടുക്കുമാറാകട്ടെ. നമ്മൾ ഓരോരുത്തരും എന്ത് മുറാദ് വെച്ചുകൊണ്ടാണോ ഈ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുത്തത്, ഈ മൗലിദ് പാരായണം ചെയ്തത്, അല്ലാഹു തആല മുഹീദ്ദീൻ ഷെയ്ഖ് റളിയല്ലാഹു അൻഹുവിൻ്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് ആ മുറാദുകളൊക്കെ അല്ലാഹു തആല ഹസ്സലാക്കി തരുമാറാകട്ടെ. ഒരുപാട് മുഅ്മിനീങ്ങൾ കമൻറ്റിലൂടെ ദുആ ചെയ്യാൻ അറിയിച്ചിട്ടുണ്ട്. കഴിഞ്ഞ മജ്ലിസുകളിൽ അറിയിച്ചവർ, ഈ മജ്ലിസിൽ കമൻറ്റിലൂടെ അറിയിക്കുന്നവർ, അല്ലാഹു തആല എല്ലാവരുടെയും മുഴുവൻ മുറാദുകളും ഹസ്സലാക്കി തരുമാറാകട്ടെ. മുഴുവൻ ഉദ്ദേശങ്ങളും അല്ലാഹു തആല നിറവേറ്റി തരുമാറാകട്ടെ. അല്ലാഹുവേ, ഈ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുത്ത എല്ലാ ആളുകൾക്കും നീ ബറക്കത്ത് കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ. അല്ലാഹു അവരുടെ ജോലികളിലൊക്കെ വലിയ ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ലാഹ്. വരുമാനത്തിൽ ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ലാഹ്. കടങ്ങളുള്ള ആളുകൾക്കൊക്കെ വീട്ടിൽ കൊടുക്കണേ റഹ്മാൻ. അതിനുള്ള വഴികളൊക്കെ നീ എളുപ്പമാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. വീടില്ലാതെ ഒരുപാട് ആളുകൾ ബുദ്ധിമുട്ടുന്നുണ്ട് റഹ്മാനെ. വീടില്ലാത്തവർക്കൊക്കെ നല്ല അനുയോജ്യമായ നല്ല വീട് കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ. അള്ളാഹു അതിനുള്ള വഴികളൊക്കെ നീ എളുപ്പമാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. അള്ളാഹുവെ, രോഗങ്ങൾ കൊണ്ട് പ്രയാസപ്പെടുന്നവരുണ്ട് റഹ്മാനായ റബ്ബെ, നീ ഷിഫ കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. ഈ മൗലിദിൻ്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് നീ ഷിഫ കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്, ഷിഫ കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ. അള്ളാഹുവെ, ഞങ്ങളുടെ വീടുകളിലൊക്കെ വലിയ ബറക്കത്തും റാഹത്തും സന്തോഷവും സമാധാനവും നൽകണേ അല്ലാഹ്. റഹ്മത്തിൻ്റെ മലായിക്കത്തിൻ്റെ സാന്നിധ്യം നൽകണേ അല്ലാഹ്. മക്കളെയൊക്കെ സ്വാലിഹീങ്ങളാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഭർത്താക്കന്മാർക്ക് ഭാര്യമാർക്കൊക്കെ നല്ല സ്വഭാവം നൽകണേ അല്ലാഹ്. കുടുംബജീവിതത്തിൽ സ്നേഹവും ഐശ്വര്യവും നൽകണേ റഹ്മാനെ. അള്ളാഹു എല്ലാവിധ ആഫത്ത് ബലാകളിൽ നിന്നും ഞങ്ങളുമായി ബന്ധപ്പെട്ടവരിൽ നിന്നും കാക്കണേ റഹ്മാനെ. ആഖിബത്ത് നന്നായുള്ള നല്ല മരണം നൽകണേ റഹ്മാനെ. അള്ളാഹു ഞങ്ങൾക്കെല്ലാം നല്ല ആഖിറം നല്ല വിജയത്തിലാക്കി തരണേ റഹ്മാനെ. മുത്തുനബി തങ്ങളോടൊപ്പം സ്വാലിഹീങ്ങളോടൊപ്പം ഇരിക്കാനുള്ള മഹാഭാഗ്യം ഞങ്ങൾക്ക് നീ നൽകണേ റഹ്മാനെ. അള്ളാഹുവെ, വേറെയും ഒരുപാട് ആളുകൾ പല അസുഖങ്ങൾ പറഞ്ഞ് ദുആ ചെയ്യാൻ അറിയിച്ചിട്ടുണ്ട്. കിഡ്നി സംബന്ധമായത്, ക്യാൻസർ ഉൾപ്പെടെയുള്ള മാരകമായ അസുഖങ്ങൾ പറഞ്ഞ് ദുആ ചെയ്യാൻ പറഞ്ഞവരുണ്ട് റഹ്മാനായ റബ്ബെ. എല്ലാവർക്കും നീ ഷിഫ കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്, ഷിഫ കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ. അള്ളാഹു ഞങ്ങളുടെ മനസ്സിലുള്ള മുഴുവൻ ഉദ്ദേശങ്ങളും ചോദിച്ചതും ചോദിക്കാത്തതുമായ ഞങ്ങളുടെയൊക്കെ മനസ്സിലുള്ള എല്ലാവരുടെയും മനസ്സുള്ളത് നീ പൂർത്തീകരിച്ച് തരണേ റഹ്മാനെ. നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്, ഇജാബത്ത് നൽകണേ റഹ്മാനെ. അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ. അല്ലാഹുമ്മ സ്വല്ലി അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദിൻ وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نحن عبيدك الفقراء وبحبال الأهواء أسرا حضرنا في هذا المجلس العاطر وقرأنا بإذن صاحبه مناقب وليك عبد القادر قدس الله سره العزيز. فبجاهه لديك وبقربه إليك وفقنا للاقتداء به وسائر الأولياء وامتثال المأمورات واجتناب المحظورات واحفظ ظواهرنا عن الأثرات. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.